بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله رب العالمين اليوم حنحكي عن الميكانيكال فنتليتور، محاضرة عملية كيف ممكن نشغل الميكانيكال فنتليتور لا مريض بيحتاج ميكانيكال فنتليشن. الجهاز اللي حنستخدمه تريجر سافينا، جهاز مشهور طبعا، في منه موديلات أحدث، ولكن الفكرة في تشغيل جهاز تنفس صناعي سواء في دريجر سافينا أو نوع ثاني أو الموديل هذا من الدريجر أو النوع اللي أحدث منه، هي نفس الفكرة في كل الأجهزة، نفس الحاجات اللي احنا هنتعلمها ونفس البارامترز والسيتنجز بنعملها مع كل الأجهزة. خلينا نشوف واحدة واحدة ايش الخطوات اللي احنا لازم نعملها. بداية لازم اتأكد انه الجهاز اللي عندي في له الكورجيتد تيوب المناسبة اللي بدي اشبكها للمريض، ولازم نعرف انه الكورجيتد تيوب هذه اولا هي نوعين، في نوع مناسب للادلت وفي نوع حجمه اصغر للبيدياتريك. تمام؟ شايفين كيف الادلت كيف الخمالة تبعته، بينما البيدياتريك كيف الدايمتر تبعه اقل. فاحنا بنتعامل مع ادلت، فخلينا نشتغل على الادلت كوريجيتد تيوب. حنشوف انه الكوريجيتد تيوب عباره عن تيوبين بينتهيوا في واي كونكشن، هذه اللي بتنشبك في الاندوتراكيال تيوب، وهنا في واحد فيهم له ووتر تراب والثاني ما فيش فيه ووتر تراب. بديهيا اللي بده يطلع من المريض الاكسبيريشن هو اللي حيكون متصل في الووتر تراب، عشان الاكسبيريشن تبعنا بيكون فيه اللي هو بخار ماء من الاكسبيريشن، فبالتالي هذا التراب عشان يصيد هذه البخار اللي بيطلع ويمنع من وصوله للجهاز. والثاني الانسبيراتوري اللي بيجي من الجهاز للمريض، تمام، مش حيكون فيه ووتر تراب. الحاجة الثانية انه لازم اشبك هذول صح بناء على الاشارات. لو سمحت خلي تكون الاشارات هذه واضحة اللي على الجهاز. هنشوف انه مدخل الميكانيكال فنتليتور يعني في سهم لبرا، يعني هذا بيعطي للمريض النفس، يبقى هذا الانسبيريشن، هنا بيرجع النفس للمريض، يعني هذا الاكسبيريشن. تمام؟ لازم نعرف انه عمليه البريثنج في الميكانيكال فنتيليشن هي عمليه اكتف، اللي هو الانسبيريشن عمليه اكتف، لكن عوده النفس من المريض للجهاز هي عمليه باسيف، بتتم نتيجه انه في هاي بريشر في الانتروثوريك بريشر، يعني بيكون عالي فبيرجع الهواء للماشين باسيفلي. تمام؟ هذه حاجه. الحاجه الثانيه لازم برضه نتاكد انه الفلترز الاكسبيراتوري فلترز تبعت الجهاز والاكسجين سنسور هدول انهم متغيرين. هذا اسمه اكسجين سنسور او فلو سنسور، وهذا اللي هو اكسبيراتوري فلتر بتغير عشان في الاكسبيريشن الفلترز شايفينه كيف هذا، علشان الاكسبيريشن تبع المريض ما يعني انفكشن كنترول ما تخشش هذه الفلترز على البكتيريا والحاجات اللي كود ميك انفكشن على الجهاز، وتكون بتتغير من كل مريض ومريض. فاحنا بنحطه بالطريقه هاي، بنثبته، لانه اي خلل فيه لو كانت هذه عامله هيك مش مثبته بالطريقه هاي بصير في ليكج، وبالتالي بصير في مس في التايدال فوليوم اللي بنوديه للعيان. هنا الفلو سنسور هذا برضه بتركب بالطريقه هذه زي ما احنا شايفين هيك، هياته ثبت، ملاحظين كمان مره هياته ها بيدخل هنا في له مكان، هياته هيك وبعدين لجوه هيك. تمام؟ هذا الحاجتين هذول عملناهم وتاكدنا. اوكي، الحاجه اللي بعد هيك نتاكد انه الجهاز اصلا مشبوك فيه الاكسجين، لانه الجهاز يا جماعه هذا بيشتغل على انه ياخذ كميه من الاكسجين، بتدخل على حاجه اسمها اير ميكسر في الجهاز. اير ميكسر، زمان كانت الاجهزه الاير ميكسر يكون برا ويكون في تو تيوب، واحد اكسجين وواحد اير بس هواء. الاير ميكسر حيعمل الفراكشن تبع الاكسجين اللي انا بدي اياه، يعني مثلا بدي 40%، يعني 40% اكسجين و60% هواء، لانه احنا نورمالي ما بنتنفسش 100% اكسجين ساتوريشن، احنا نورمالي بنتنفس 21% اللي هو الامبيانت اير اللي بيحتوي 21% من الاكسجين. فلما بكون في بيشنت بكون اكيد انه الديمانس تبعت الاكسجين عنده اكثر، ف
بنزود عن ال 21 40 50 60 70. في الامرجنسي ممكن نحطه على 100%. بس don't forget that oxygen is a drug so it has a toxicity. عشان هيك ما حدش بفضل انه الاكسجين يضله على هاي كونسنتريشن لمده طويله، ولذلك الكومون انه نستخدم بين ال 40 ل 60%. اوكي، فاتاكد انه انا مشبوك في الاكسجين سبلاي. هاي كمان مره اتاكد. اوكي دن. واتاكد انه الكهرباء تبع الفنتليتور برضه مشبوكه بالطريقه الصح. هياته الكهرباء اوكي، لانه ممكن جدا انه يصير مشكله في البطاري. هو في بطاريه لكن ممكن جدا انه يكون في مشكله، فلازم يكون مشبوك في الكهرباء. هذه كونكشنز. واتاكد انه انا عندي الكورجيتد تيوب وبدي اشبكهم بالطريقه الصح للمريض. تمام. فاحط هذا زي ما حكينا انسبيراتوري. دائما ما اخليش اغراض نازلين لتحت. وهذا اكسبيراتوري جدا. يعني في حاجه اسمها اللي هو لانج تيست، ممكن اشبكها فيه علشان لما بده يطلع كميه الهواء افحص من خلالها الانفليشن والكواليتي تبعت الجهاز. اوكي، شبكت كل الامور. الان بدي اعمل سويتش اون للجهاز. بدي اشغل الجهاز واسيب الجهاز يعمل بريبريشن ديفايس بسموها بريبريشن. دائما يا جماعه نعرف انه الزر اللي موجود عشان التشغيل تبع الجهاز بيكون ورا. هياته تمام. في كثير اجهزه بكون في عليهم لوحه عشان مش اكسيدنت لاي واحد خبط فيه انه يصير له ايش اوف. هذه حاجه. الحاجه الثانيه انه طلع لاحظ بيعمل فلو كاليبريشن. اوكي، بيعمل كاليبريشن فلو كاليبريشن. اوكي، المفروض في المرحله هذه ان انا بسيب الجهاز يعمل الكاليبريشنز اللي هو او 2 سنسور. بعمل تشيك لكل الديفايس. هذا الديفايس تشيك، اسيب الجهاز يعمل الديفايس تشيك تبعه، والا انا ممكن ابدا عمليه فنتيليشن لمريض اثناء في مشكله. الان لو في هو عنده ليكج في مكان معين، لو في مشكله في سنسور، لو في مشكله في فلتر، حيحكي لي فورا انه في ليكج في المكان الفلاني او في مشكله في السنسور. تمام. لما اتاكد ويحكي لي هو انه اوكي كل السنسورز ما فيش فيها مشكله، يعني هي كاتب لي بليز ويت، فانا ويت عبال ما انه بتصير الامور كويسه وبصير الديفايس تشيك از تشيكد. هذا بخلينا يا جماعه نعمل يعني بخلي الجهاز يعمل حاجه كويسه، انه هو اتليست بياخذ الحجم تبع الكورجيتد تيوب تبعتي اللي انا حطيتهم. ولو بدي افترض انه انا حاطط مثلا 500 هذا الفوليوم، بصير هنا ال 50 نعتبر هنا 50 سي سي هدول بعتبرهم ديد، وبصير يدي كل مره 500 غيرهم. مش لو انا مثلا بدوش يعمل التشيك هذا وبديت اشغله بصير يد المريض 500، لكن فعليا مثلا بيدي له 450 لانه في 50 هو ما عملش ستاندرايزيشن انه هدول مش من ضمن الفنتيليشن. فالديفايس تشيك هذا مهم. بعد ما انا عملت ديفايس تشيك بدي ابدا يا جماعه اعمل السيتنجز المهمه اللي بدي اياها. اول حاجه بدي احدد المود اللي انا بدي اشغل الجهاز عليه. قبل كل حاجه بدي اعرف اللي انا بدي اشغل الجهاز على فوليوم سايكل ولا بريشر كنترول، يعني فوليوم كنترول ولا بريشر كنترول. بعدين بدي احدد انو مود اللي انا بدي اياه. بعدين طبعا لكل مود فيه له سيتنجز معينه. ايش هو التايدال فوليوم، ايش هو الريت اللي انا بدي اياه. خلينا نشوف الحاجات هذه واحده واحده. يعني بدايه احنا عاده في الادلت بنشغل على فوليوم كنترول، يعني بتكون وسيله التحكم هي عندنا في الحجوم. يعني انا بحجم الهواء اللي انا بدي احطه للمريض اللي عن طريق التايدال فوليوم حيكون التحكم. اذا اخترت انه فوليوم كنترول. كيف هختار هذا الكلام؟ لو انا اخترت، لاحظوا هنا في السيتنجز، هو هنا عشان مختار اس اي ام في اوريدي. خلينا احنا نبطل الاس اي ام في.
الجهاز طيب مش راضي يفصل. على اي حال الاجهزه هدول عاده فيهم مود اللي هو السينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن SIMV، هو الكومون مود اللي احنا بنستخدمه في الادلت كويس، اسمه SIMV. طبعا في CMV وفي ACMV. الCMV الكنترول مانداتوري فنتيليشن بيستخدم عاده لما بيكون المريض كومبليتلي يعني اندر انستيزيا او كومبليتلي بارالايزد ايفن، حتى بكون ماخذ مصر ريلاكسن. فهذا المود عاده بيستخدم في العمليات، لكن عاده احنا في الاي سي يو او في الامرجنسي بنستخدم الاس اي ام في سينكرونايز انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. الهدف من السينكرونايزيشن مع المريض انه يكون مهيئين حالنا لانه نفطم المريض عن الجهاز في اي لحظه، فعشان هيك بنختار الاس اي ام في مود. هو هنا سيلكتد اوريدي. اجرب لو بدي اختار مثلا سباب بس بدي اشوف. ايوه انا هاي يشتغل. هاي لو بدي انقل على مود ثاني اسمه السباب، هياته السباب هذا برشر مود. الاس اي ام في هنا فوليوم مود، لكن السباب هذا برشر مود. طبعا حاحكي عن الاس اي ام في وحاحكي عن السباب كاهم مودز. كويس، نرجع على الاس اي ام في. اخترت انا الاس اي ام في مود. ما زال انا اخترت اس اي ام في زي ما حكينا. المود هذا فوليوم كنترول، فبالتالي بدي احدد انا التايدال فوليوم. عاده التايدال فوليوم هاي الزر تبعه في تي مكتوب عليه بالملي لتر لملي لتر. تمام. التايدال فوليوم اللي بنحتاجه للمرضى عاده من 6 الى 8 ملي لتر لكل كيلو جرام. لكل كيلو جرام من وزن المريض. المقصود فيه اللي هو الايديال بادي ويت، يعني مش مريض وزنه 130 كيلو بدي اضرب في 130، لا، بدي اشوف الايديال بادي ويت. كيف ممكن اعرف الايديال بادي ويت؟ من الهايت تبعت المريض، من طول المريض. في كثير اجهزه حتى اذا انت حطيت له طول المريض، حطيت له مثلا طول المريض 160 سم، هو على طول بيحسب الايديال بادي ويت. اوكي، فالايديال بادي ويت يعني انت بتكون تتوقعه من طول المريض وبتحسبه وبتحطه، لانه زي ما احنا فاهمين انه اللانج كافيتي والثوراسيك كافيتي مش حيتغير لما بزيد حجم او وزن المريض. من 6 ل 8 ملل لكل كيلو جرام. نعتبر انه في عندي مريض وزنه 70 كيلو مثلا، 70 كيلو بدي اديله على 8، 7 ب 8 560. نفترض هاي 500 وبدي اعملها 60 مثلا، هاي 500 لاحظ انا عملت 60. اوكي صار تمام. بروح بعمل اوكي بريس كمان مره. بدي افترض احطه 600، هاي بطلع 600 وبعدين اوكي صار 600. بدي ارجعه 500 بضغط عليها وبرجع 500 نفترض، هاي صار 500. اوكي هذا التايدال فوليوم. عملنا اول حاجه. طيب غير التايدال فوليوم ايش بلزمني؟ يعني انا في التايدال فوليوم ايش هو التايدال فوليوم؟ كميه الهواء اللي بده يديها الجهاز للمريض كل نفس، هذا التايدال فوليوم. طيب ايش كمان؟ بدي احدد كم نفس بدي ادي للمريض في الدقيقه الواحده. فريكونسي ايش يعني؟ ريسبيراتوري ريت. ريسبيراتوري ريت نفترض انه احنا بدنا نديله، طلع حتى على الجهاز عاده بيكتبوا كلمه اف يعني فريكونسي بريث بير مينيت. نفترض بدنا نديله 14 نفس في الدقيقه. بنوصل عليها بنعمل 14 انتر. تمام، 14 نفس في الدقيقه. اوكي بعد هيك ايش بدنا نحدد؟ الاو 2 كونسنتريشن. الاو 2 كونسنتريشن يعني الاكسجين فراكشن. قديش بدنا؟ نفترض انه احنا بدنا 50% اكسجين، بنص عليها 50% اكسجين، هي 50. اوكي انتر. تمام، اذا صرت محدد التايدال فوليوم، الفريكونسي، الاكسجين فراكشن. طيب في حاجه اسمها الانسبيراتوري تايم، حاجل الحكي فيها شويه. في عندي هنا اللي هو البريشر، الانسبيراتوري بريشر، يعني قديش بده يعمل انسبيراتوري بريشر. تمام، عادة ما بكونش يعني عاملينه 40 او ماكسيمم ما بكونش اكتر من 50 من بار. لانه اكتر من 50 بيصير فيه ريسك للبار تروما، فاحنا عادة ما بين ال 40 و
ال50 حسب وضع المريض. لما بيكون المريض ستيف لانج ممكن انه احنا نحتاج نزود البريشر شويه. في هنا حاجه اسمها البيب، وفي هنا البريشر اباف بيب، هاي اسمها البريشر اباف بيب، يعني قديش بريشر فوق البيب. البيب ايش هو؟ البيب هو عباره عن مود مصاحب لكل مود، يعني انا حاطط على اس اي ام في وفي بيب، انا حاطط على سي باب وفي بيب. ايش البيب؟ اللي هو البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. ايش يعني؟ لاحظ، قرب معايا في الشاشه لو سمحت. لاحظوا يا جماعه، هاي الانسبيريشن بيصير، بعدين بيصير اكسبيريشن، مش هيك؟ تمام. اللي في النص هذه فتره البوز اللي بتصير فيها ايش؟ احتباس الهواء داخل اللنج عشان تصير عمليه الجاز اكستشينج. وانا بحب اكد على نقطه، ما حدش عمره يفكر انه جهاز تنفس صناعي هو لنج صناعيه، لا. It's a machine just to breathe for you. هو عباره عن ماشين، جهاز يقوم بعمليه التنفس لك عن طريق يعطيك نفس وياخذ منك النفس، او يسيبك تطلع النفس اللي حكينا انه بيطلع باسيف. اوكي؟ لكن هو ما بيعملش جاز اكستشينج، تمام. اللنج هي اللي لازم تعمل جاز اكستشينج. اوكي، هو اعطاك النفس. الان النفس اللي بده يعطيه، كنا بنحكي في البيب، كويس؟ عملنا انسبيريشن، قلنا البيب انه بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. يعني بنحكي في الاكسبيراتوري الخط هذا، يعني انا لما بحكي في الاكسبيراتوري المريض بده يكون عنده نهايه موجبه للاكسبيريشن. ايش يعني؟ يعني ما بدوش ينزل لتحت. بص هنا الصفر، فوق الصفر موجب، مش هيك؟ تحت من الصفر بده يكون السالب. طب ايش يعني؟ يعني المريض اخذ النفس، بدأ يطلع في النفس. احنا في الطبيعي لما بنبدا نطلع بالنفس بنضلنا نطلع في النفس لما بصير الضغط داخل اللانج عندنا، الثوراسيك بريشر، الضغط داخل اللانج عندنا اقل من ضغط الهواء الجوي، يعني سالب. يعني التعادل مع ضغط الهواء الجوي هي نقطة الصفر. لكن احنا في الطبيعي لما بنعمل اكسبيريشن بنضلنا نعمل اكسبيريشن لغايه ما يصير الضغط عندنا نيجاتيف. هذا بيخلي ايزي انه النفس اللي بعده ينتقل الضغط او الهواء من الضغط العالي للضغط اللي صار عندنا اقل. تمام. فاحنا بنروح نعمل ايش؟ على طول بيجي بتسرب الهواء وبنعمل انسبيريشن تاني، وبنضلنا ناخد لما يصير الضغط زي ما حكينا بوزيتيف، الضغط داخل الاتين اكتر من الهواء الجوي. ليش؟ علشان نكون قادرين انه ايش؟ نطلع هذا الهواء في الاكسبيريشن. الان هذا نفس الكلام بده يصير عن طريق الجهاز، ولكن بفرق صغير، انه في الاكسبيريشن لما انا اخذت النفس باجي بدي اطلع، ما بدوش اضلني اطلع لما اخش للسالب، لا، قبل ما اخش للسالب لسه وانا في الموجب فوق الصفر كمان بدي يرجع يبدا نفس جديد. هذا هو البيب. ايش يعني؟ يعني البيب هي كميه الهواء اللي بدها تضل ريزيديوال في اللنج بعد عند نهايه الاكسبيريشن، تضل كميه هواء بحيث انها تضلها ريزيدوال محبوسه وعامله شويه انفليشن في اللنج، بحيث انه يجي النفس اللي بعدها فيكون اسهل على المريض انه ياخذه ضايله عامله اللنج شويه انفليشن. كويس. علشان هيك لو قرب الشاشه لو سمحت، شوف لو البيب مثلا عملناه 10، طلع كيف البيب لو عملناه 10 عشان يكون واضح. مثلا شوف الخط هذا اللي بحكي لكم عليه قديش ارتفع، شايفين قد ايه؟ صار غليظ وفوق الصفر. تمام. خد بالك لو انا بدي انزل البيب مثلا ارجعه، خليه 2 عشان يكون فرق واضح. لاحظوا كيف صار الريزيدوال. هذا هو الفوليوم اوف اير اللي ضايل ريمين في اللنج بعد الاكسبيريشن. تمام. عشان هيك كلياتكم ربما صرتوا عارفين انه البيب هذا كتير مهم في حالات انه انا بدي اعمل انفليشن اكثر للالفيولاي، مثلا في مرضى الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، سي او بي دي، لما تكون الالفيولاي عندهم اوبستراكتيف، اسمه كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، انا بدي اعملها شويه ايش؟ افتح الساك تبعها. تمام. او في البالمونري اديما، واحد عنده بالمونري اديما والساك تبع الالفيولاي مليان
في الفلويد، فاحنا بدنا نوسع الدايمتر تبعتها علشان يبدا يصير فيها جاز اكستشينج، فبنزود البيب. عاده الناس هدول بيحتاجوا لبيب اكثر من 5 يعني 8 9 اب تو 10. كويس. اذا هذا البيب عرفناه، هذا مع مين؟ مع كل مود، مع الاس اي ام في، مع السي ام في، مع الاي سي ام في، مع السي باب. اوكي طيب نشوف ايش شرحنا. البيب وبرشر اباف بيب، يعني اذا حط انا البيب 5 حيكون البرشر اباف بيب الدبل. اوكي. والبيك حكينا عنه. نضايل حاجه اسمها الانسبيراتوري تايم. الانسبيراتوري تايم هذه هي في الحقيقه بتستخدم اكثر في البرشر مود لما، او في البرشر سايك كنترول، لما بكون انا حاطط للمريض ريت مثلا 14. للحساب خلينا نعمل 10 عشان نفهمها على طول اسرع. 10 اوكي. الان 10. طيب ال10 تنفسات هذول ممكن الجهاز ما يفهمش لان انا مش حاطط له انسبيراتوري تايم، فيروح في اول جزء من الدقيقه مدخل ال10 تنفسات، نفس 2 3 4 في 10 ثواني ويخلص كل نفس بثانيه مثلا. طيب وبقيه الدقيقه مشكله. فعشان هيك انا لازم انظم، اعمل كنترول لعمليه النفس هذا عن طريق احدد ان الانسبيراتوري تايم يتم بوقت معين، وبالتالي لازم يكون في وقت للاكسبيراتوري تايم. فعشان هيك ربنا احنا عاملين لنا اي ريشيو، انسبيراتوري اكسبيراتوري تايم ريشيو، في ريشيو للانسبيريشن والاكسبيريشن اللي هو 1:2. يعني احنا بناخذ النفس وبنطلع النفس في ضعف عمليه الايش؟ الزمن اللي عملنا فيه انسبيريشن. يعني اذا انا اخذت 1 سكند عشان اعمل انسبيريشن بطلع النفس في 2 سكندز، واذا اخذت 2 سكند عشان اعمل انسبيريشن بطلع النفس الاكسبيريشن في 4 سكندز، في الضعف. 2 ضعفهم 4 سكندز. اذا ال1 بريث كليته انسبيريشن واكسبيريشن اخذ مني قديش؟ 6 سكندز. 2 تاعون انسبيريشن و4 4 سكندز تاعون ايش؟ اكسبيريشن. اذا 2 انسبيريشن و4 اكسبيريشن. تمام. طب لو انا ماخذ عندي 10 تنفسات، 10 تنفسات كل نفس 6، كل نفس 6 سكندز، 10 تنفسات هاي 60. تمام. يبقى الانسبيراتوري تايم كل ال10 تنفسات الانسبيراتوري تايم تبعهم كم؟ 20 ثانيه. من ال60 هذول 10 2 في 10 20 ثانيه، مش هيك؟ اذا 20 ثانيه على الريت اللي هو عندي 10، يبقى كل نفس ثانيتين زي ما حكينا. اذا فبروح بعمل انا الانسبيراتوري تايم هنا قديش؟ 1 إلى ثانيتين. لاحظ عاد انا بمجرد ما عملت الانسبيراتوري تايم ثانيتين، الاي اي ريشيو قديش صار؟ 1:2. انا شرحت هذا عشان انتوا تفهموها، لكن مش مطلوب منك انه انت تقعد تحسب. لو انا بدي افترض انه حاطط الريت على 10 هياته وبدي اروح اعمل الانسبيراتوري تايم، بدي اطلع على الاي اي ريشيو لما يصير 1:2. 1:2 يصير 1:2. غير لما يصير 1:2. ايوه صار 1:2. طلع صار ثانيتين لحاله، لانه هو عارف انه الاي اي 1:2. بمجرد ما انت بتعمل له الانسبيراتوري اكسبيراتوري ريشيو 1:2 بكون الانسبيراتوري تايم 2 سكندز. يعني 2 سكندز في 10 يعني الانسبيراتوري تايم في الدقيقه كلها 20 ثانيه، وبالتالي 40 ثانيه فور اكسبيريشن. هاي عملنا التايدال فوليوم، عملنا الانسبيراتوري تايم، عملنا الريت، عملنا الاكسجين فراكشن، حطينا البريشر، عملنا البريشر اباف بيب، وحطينا البيب. طيب ايش في حاجات تانية مهمة؟ قبل ما احكي في الحاجات التانية المهمة بدي احكي عن مود تاني اسمه السيباب. لو انا رحت ضغطت دعسة طويلة على السيباب بقلب الجهاز للسيباب مود. السيباب مود هذا هو الويننج مود، يعني مريض صار عنده قدرة على التنفس وأنا بدي أحطه على التنفس لحاله وبدي أحطه على السيباب. السيباب من مميزاته إنه لا يعطي زي ما أنتم شايفين تايدال فوليوم، ما فيش ولا ريت. يعني المريض المفروض انه بده يتحكم في التايدال فوليوم لحاله، المريض بده يتحكم في عدد مرات التنفس في الدقيقه لحاله. طبعا انا ايش مسوي له؟ انا بس ميدي له، بصوا هان بيب. لذلك السيباب هو عباره عن continuous
continuous beep. لذلك ايش البيب كان؟ positive end expiratory pressure. طب ايش هو السباب؟ هو continuous positive airway pressure. هو continuous positive airway pressure. اذا هو عباره عن continuous beep. اذا ايش يعني continuous beep؟ يعني continuous residual volume يضلوا في اللنج، بحيث انه المريض يصير يعني يستطيع انه يعمل عمليه النفس spontaneously لحاله كويس في كل مره، ويتحكم في التايدال فوليوم وفي الريت المناسب لما بيصير فيت فور اكستوبيشن. طب ايش في حاجات ثانيه ممكن احنا نعرفها عن الجهاز؟ لاحظ هنا في زر للنبيولايزر، يعني لو انا بدي اجي اعمل للمريض الا على الفنتليتور وله اندوتريكيال تيوب نبيولايزر تبخيره فنتولين ديكورت وات ايفر. ايش اللي بيصير؟ المره هذه حروح على الانسبيريشن، يعني هان حيكون في ادابتور تبع النبيولايزر بنشبك فيه وبكون الادابتور ها، وبكون في كونكشن يعني تيوب، وبتيجي على الزر تبع النبيولايزر. هيها شايفين هذا بنشبك فيه نفس الاكسجين تيوب هياته، هي عليه علامه تبخيره، وبتروحوا انت ضاغط هنا على النبيولايزر بصير ايش؟ طلع هذا الزر بدا يعمل هواء. شايفين لو في حدا بتتحرك، لو في ورقه ولا حاجه هيكون واضح جدا انه ايش؟ بطلع هواء. ما فيش معنا حاجه ثانيه، لا ما هذه مش اوكي، نو بروبلم. اوكي هذه واحده. طيب هذه واحده. الحاجه الثانيه O2 سكشن. ايش يعني؟ يعني لما انا بدي اعمل سكشن لمريض بدي اديله، ارجع على اس اي ام في، بدي اديله سكشن عشان اعمل له، بدي اديله اكسجين عشان اعمل له سكشن، فلازم اعمل له حاجه بنسميها هايبر اوكسجينيشن. هايبر اوكسجينيشن انا بدي اكسجين فراكشن 100%. بمجرد ما اوصل على O2 سكشن بروح بيدي للعيان اكسجين for O2 enrichment 100%. قديش؟ 180 سكند، يعني 3 minutes. يعني بمجرد ما انا اضغط على O2 سكشن بروح بيدي للمريض اكسجين 100%، اكسجين فراكشن 100% only for 3 minutes، لانه حكينا ان الاكسجين از توكسيك، فبضلوش كونتينيوس، بده لحاله بروح بعد 3 minutes بفصل. تمام، باجي انا بعمل للمريض السكشن، وبعد السكشنينج بروح شابك الفنتليتور وضاغط كمان مره اكسجين تبع السكشن اللي هو كونسنتريشن 100%. الهدف منه انه اعمل جود ري اوكسجينيشن للبيشنت بعد السكشنينج. طيب اوكي، كمان زر وكمان زر. ايش كمان؟ انسبيراتوري هولد. لو انا بدي اوقف النفس لسبب ما، انه انا بشرح او ما بديش بضغط عليه، هذا بوقف النفس. اوكي طيب نوقف السكشن. ايش في هنا كيرف لو بدي اغير المنحنيات هذه. عاده اللي احنا يعني مفضل انه انت يكون الكيرف اللي قدامك اللي هو بوضح لك التايدال فوليوم والريت، اللي هو هذا، هاي بوضح لك قديش في تايدال فوليوم وقديش في ريت تبعون المريض. كويس. طيب هنا في الالارم اوف، وفي الارم سيتنج. الارم ريست بدي احكي عنه شويه، بس اطلع انه ما فيش زرار ثانيه مهمه. لا طيب الارم ريست هذا ايش هو؟ لو طلعنا على السيتنج هنا، الزر تبع السيتنجز، الزر تبع السيتنج هذا بدي لي قديش بدك الفلو تبع الاي سي سي، يعني الفلو معدل انسياب الهواء اللي ماشي، يعني سرعه انسياب الهواء قديش بدك اياها تكون، عاده ما بين ال 30 لل 40. لاحظ انه بالملي بار بير ايش؟ بير سكند. تمام. بعدين التريجر. ايش التريجر؟ التريجر سنسيتيفيتي هي حساسيه الجهاز في المريض عشان يعرف مين هو انشيت ذا بريثنج، مين حيبدا عمليه النفس. كويس. كل ما بزود التريجر يعني بمنع انه الجهاز يحس في المريض. كل ما بخلي التريجر واطي، يعني 1 2 3 معناه انه حس في المريض، وخلي في عندك سنسيتيفيتي بحيث انه المريض
يعني يشارك في عمليه النفس، ولو بدا بده يعمل انيشيشن الجهاز المفروض انه يعمل ستوب. في حاجه هنا في تي ابنيا، ايش يعني؟ في تي ابنيا واف ابنيا، ايش يعني؟ اف يعني فريكونسي، يعني الريت تبع الابنيا، والفي تي يعني التايدال فوليوم تبع الابنيا. هذه ميزه جدا مهمه عاملينها في الجهاز. لو انا فرضا حاطط مريض على سيباب، تمام، السباب حكينا مش هيعطي تايدال فوليوم ومش هيعطي ريسبيراتوري ريت، كويس. وفجأة المريض اللي عندي بطل ياخذ تايدال فوليوم، بطل ياخذ ريت، صار اكزهوستد وما مش قادر انه ياخذ التنفسات لحاله. فورا راح الجهاز يقلب على حاجه اسمها بسميه ابنيا مود او ابنيا فنتيليشن، وحيصير يبدا يدي للمريض التايدال فوليوم اللي انا حاطه هنا ده احترازيا، والفريكونسي اللي انا حاطه هنا، حتى لو المريض طلع على سباب، يعني حتى لو هو على سباب بالشكل هذا، روح على الارم ريسيت حتلاقيه انه باخذ التايدال فوليوم والريت هدول، رغم انه على سباب وهنا ما بياخذش حاجه. هذا في حال انه المريض ايش؟ ما بيتنفسش. هذا اهميه. عشان هيك لو انا رحت وين مشكلته هذا؟ لو انا رحت يا جماعه مريضي محطوط له سباب وعملت له ديسكونكشن عشان اعمل له مثلا سكشن، الجهاز ايش بيعتبر؟ انه المريض بطل يتنفس، فبروح بقلب على الابنيا فنتيليشن. انا مش عارف وما عملتش الارم ريسيت، بروح برجع بشبك المريض، بتكون عمليه الويننج اللي انا بعملها فاشله. ليش؟ لانه المريض صار على اس اي ام في وتايدال فوليوم وريت، بس انا قدامي واضح انه هو على سباب، تمام. وهذه مشكله كبيره بتكون. يعني انا حاولت اني اشرح بس الحاجات المتعلقه في الجهاز. في حاجات كتير مهمه في مراقبه المريض وهو على جهاز التنفس الصناعي، كيف لازم اراقب الساتوريشن، كيف لازم اراقب البلاد جاز اناليسيز. عمليه الويننج لها طرقها، لكن السيشن هذا او الفيديو هذا كان مخصص على انه نحكي بس على السيتنجز، كيف انا لازم لو كان في عندي جهاز تنفس صناعي ايش الحاجات اللي بدي اعمل لها سيتنجز وبدي اضبطها علشان اشغلها او اشغل المريض على جهاز تنفس الصناعي. شكرا كثير لكم ويعطيكم العافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.